Vous allez bien, ان شاء الله تكونوا بخير ولا خير. Désolé خاوتي، من الاخر زعما شغل قسما بالله خاوتي، كل ما نجي ندير فيديو كدا منا مليح هاكتو خاوتي، l'examen مع الوقت ما كاش و l'entraînement، بزاف صوالح خاوتي، على بيها والله ماني قادر ندير بزاف les vidéos، وراني نطول شغل بين فيديو فيديو، راكم فاهمين خاوتي. Mais ان شاء الله، ان شاء الله 2024، ان شاء الله 2024 ريقلوها شوية، راكم فاهمين خاوتي. المهم désolé، ماكش راح تشوفو كيفاش مع المايك وقاعدين، اسمعوا برك. شوية راك تعرفو زعما شغل تطور وقاعدين، راكو فاهمين خاوتي. المهم ان شاء الله تكونوا bien. انا راني ça va شوية، راكو تشوفو قيلة عندي كورونا خاوتي، ما تقعدش والله غير واقيلا راني مريض خاوتي. المهم راكو تشوفو la grippe وقاعدين كاع، mais كنت والله غير عندي 4 شهور ما درتش فيديو، و زعما درت لكم قالب خاوتي بهذيك تاع اسألني وكاع باش نصبركم شوية وكذا. Mais normal بالك في 2024 نولي اذا ما درتش فيديو طويل نسيي كيفاش ندير فيديو شغل shorts، راكو فاهمين خاوتي، ديرو ASMR تاع دقيقة فيه شوية دوك زعما الهمسات وقاعدين، راكو فاهمين خاوتي. المهم دقيقة تشدو بيها يدكم، واذا كان كاين الوقت باينة ما راش ندير دقيقة، باينة ندير فيديو فيه 10 دقايق ولا نص ساعة. ونفس ال deuxième c'est que اذا تفكرتو كي قلت لكم كاين بزاف منكم سقساوني على ما نقدرش ندير فيديو فيه شغل فيه نص ساعة ولا فيه 50 دقيقة ولا غير، قلت لكم شغل l'espace ما كاش. Mais دوك عندي راني بال PC، يتسمى شغل عندي، راكو فاهمين، بال PC même يخرج فيديو فيه 10 دقايق، فيه 50 دقيقة ولا normal، في ال PC كاين بزاف l'espace. المهم هذا la vidéo راح نجرب، ماشي راح نجرب، راه déjà راح نجاوب، فهمتو كيف خاوتي، راح نجاوب على الاسئلة تاعكم. وخلينا نبداو خير. المهم السؤال الاول قالك، اصبروا خاوتي، انا عاود وليت خاوتي. المهم السؤال الاول قالك واش الحاجة اللي ما تبغيهاش في حياتك وراك حاب تبدلها؟ المهم كاين بزاف عفايس انا حاب نبدلهم، mais العفسة الاولى هي الكسل خاوتي. راه معاكم اكبر بنادم كسول في الدنيا، قسما بالله خاوتي، soit زعما في ال côté تاع قرايه ولا في ال côté تاع الخدمة ولا par exemple انا في les vidéos خاوتي، كسول جدا قسما بالله. شفت les commentaires تاعكم وشفت بزاف منكم عطاوني des idées تاع des vidéos، mais شغل tellement انا كسول خاوتي، شغل كنت ندير لكم قالب تاع ما عنديش les sujets اللي نهضرو عليهم، mais من بعد. نديرهم في la chaîne الاخرى ولا نغني عليهم، soit زعما شغل نغني ولا نبيع، المهم ولا نقرا كتابات parce que vrai نحب نقرا خوتي، ولا نروح ندير sport. وحدة في هادو ثلاثة خوتي. واش هما هواياتك؟ باينة مادام جاوبتك على الاول، désolé خوتي، مادام جاوبتك على الاول يتسمى باينة هوايتي راهم داخل. الهواية تاعي نكتب راب، الشعر الملحن، ونخدم شوية Photoshop، نخدم شوية مونتاج، وهذا ما كان خوتي. عندي بزاف خوتي باش ما يجيش فيديو طويل. واش هو طموحاتك؟ طموحي نخرج من الجزائر خوتي، قسما بالله طموح الشباب قاعدين هكذا نخرجو من الجزائر. لا sérieux خوتي، انا حاب نكمل la fac باش نلتهى شوية بحياتي، parce que la fac راهي دايرلي قاع حياتي قسما بالله خوتي، parce que راني نوض صباح ملي نوض وانا نقرا حتى نرقد خوتي، ولا وراني نقرا من السبت حتى نهار الخميس، تسمى ما عنديش قاع وقت الريا باش ندير فيديو ولا باش فهمتوني خوتي. واش هما الحيوانات اللي نحب نربيهم؟ الكلب باينة. والله خوتي حاب نربي يا الكلب يا perroquet راكم تترشق بيه، ولا مقنين خوتي. هادو عفايس، هادو ثلاثة حيوانات fort خوتي من الاخر. افضل كتاب قريتو كاين واحد الكتاب اسمه قواعد السطوة خوتي. هاد الكتاب تاع قواعد السطوة خوتي، شوف ما واش نوصف لكم قسما بالله خوتي. شوف شتو كي تقراو كتاب تولو بنادم، كي تكملو الكتاب تولو بنادم واحد اخر كاع، قسما يعلمك واحد العفايس على الدنيا، على الشغل، على الناس، على بزاف عفايس تحتاجهم في حياتك خوتي من الاخر. تسمى ننصحكم تروحو تقراو الكتاب وردولي الخبر. شكون هو صانع المحتوى الجزائري اللي يعجبك؟ كاين بزاف خوتي، mais شوف في السياحة وصوالح هادوك كاين خوباي باينة هادي خوتي، parce que vrai بنادم خلوي هذاك ولا خوتي. وكاين سعيد دريدي normalement هكذا في الدين، بنادم يحكي لك قصص تاع الدين كدا منا يخلويك خوتي. هذا ما كان parce que محتوى الجزائري ما تفرجوش بزاف، واذا راكم حابين صانع محتوى خارج الجزائر كاين دوبامي كافين. دوبامي كافين je sais pas اذا تعرفوه، mais بنادم اسطوري خوتي من الاخر زعما. وكاين محمد غنايم، وكاين واحد اسمه انس اكشن تاني تاع الدين وكاع خوتي تفرجوه قسما بالله غير vrai بنادم artiste. واش تفضل فيس انستا ولا يوتيوب؟ انا نفضل انستا خوتي، malgré شغل فيسبوك فيه واحد العباد شوية cringe راكو فاهمين خوتي، و انستا ماشي ما نفضلش انستا، نفضل يوتيوب خوتي، parce que اليوتيوب فيه بزاف عفايس وتقدر تتعلم منه بزاف عفايس وما تكرهش en même temps راكو فاهمين خوتي. ماشي كيما فيسبوك وانستغرام، فهمتو كيف خوتي. روحو السؤال الثالث normalement قالك سلام خو، وين تشوف روحك في 5 سنين القادمة؟ والله ما على بالي، mais اذا كنا ملحقين ان شاء الله مور 5 سنين ان شاء الله نكون كملت la fac، وان شاء الله نكون خرجت من الجزائر، وان شاء الله نكون درت بزاف les vidéos في هادي la chaîne خوتي، فهمتو كيف. مشهور شوية، malgré على بالي حرام وكاع، mais لا غالب خاوتي، لازم قالك الحلم الا تتبعو مكاش كيف. وهذا ما كان خاوتي، نبقى نقولكم كاع احلامي ياسر بزاف خاوتي بزاف. المهم روحو للسؤال اللي بعدو، قالك شنو البلاد اللي تحب تمشي ليها مستقبلا؟ أميمة هادي وقيلة تونسية خاوتي. هاني بديت نقيس شوية منا ومنا خاوتي، هاك تشوف تطور. البلاد اللي راني حاب نروح ليها كاين زوج خاوتي، كاين سويسرا ولا الماريكان خاوتي، parce que الماريكان الحياة كاع وباينة مكان ان شاء الله اذا كتب ربي. نروح السؤال اللي بعدو، هاي عاود سقساتني، قالك شنو اللي كيخليك متصورش les vidéos ASMR بزاف؟ راني déjà قلت لكم خاوتي في première في la vidéo قلت لكم في البداية تاع الفيديو باللي والله يا خاوتي غير انا فنيان فنيان بزاف خاوتي، وكنت زعما لعبة ما عنديش مواضيع وكاع، من بعد عطيتولي مواضيع وقعدت غير نشوف فنيان خاوتي. ومن داك والله ما عندي الوقت خاوتي، كيما هذا العام قسما بالله ما عندي الوقت، parce que راني نقرا من السبت حتى الخميس، و la fac بعيدة 100 كيلو على دارنا، فهمتو؟ تما شغل صباح نروح ونجي غير عشية مع الليل وكاع، ونجي تعبان، تما شغل نرقد direct، فهمتو كيف خاوتي؟ mais معليش، شوفو كيف من بعد نولي ندير بزاف les vidéos. وهادي هي. نروحو السؤال اللي بعدو، قالك ايه سمعت غنية اللي درتها كانت تحكي عليك مع طفلة، صح ولا غنية وصاي؟ غنية برك خاوتي، تاع اغاني تاعي انا والفتيات، اغاني برك، parce que شغل مادامك rappeur يتسمى يليق دير بزاف les styles، فهمتو كيف خاوتي؟ يتسمى يليق ندير بزاف مواضيع، نهضر على الحرقة، نهضر على المخدرات، نهضر على البنات، نهضر على بزاف عفايس، فهمتو كيف خاوتي؟ تسمى ماشي كاع اللي تسمعوها معناتها راهي صاريتلي. هادي هي. السؤال اللي بعدو، قالك واش رايك في نقص محتوى كيف هذا في الجزائر؟ حاجة مليحة خاوتي، باش نبقى وحدي في البيستا، باش ننجح بالخف خاوتي، parce que اذا شغل اذا كانوا بزاف اللي يخدموا ASMR تولي منافسة، وبالك المنافسة نخسر فيها parce que انا فنيان. ايا قالك وهل الموضوع ASMR يستاهل كل هذا الاستهزاء في بلادنا؟ ماشي داخلة في الاستهزاء وكاع، mais وشنو كاين عباد مازال ما تعرفش القيمة تاع هاد العفسة، فهمتو كيف اخوتي؟ على بيها شغل ما راهمش دايرين له اهتمام بزاف وكاع، mais ان شاء الله في المستقبل يولي كاين، يولو الناس تعرفو والناس دير له قيمة وكاع. روحو السؤال اللي فيه اش راك داير فيه، المهم حكينا وصاي. شوف خاوتي، المهم désolé خاوتي parce que راك تشوف تقطع لي ال record، parce que والله ما على بالي علاه. المهم هيا نكملو. هيا قالك بحكم انك ساكن في الجلفة، est-ce que تشوف فيها تستاهل التنمر اللي صاري لها في المواقع ولا مظلومة؟ خاوتي زعما تاع من الاخر يا اخي، mais تقدر تقول 60% ولا واشي 60 80% كاع خاوتي تستاهل. هي ماشي شغل، mais كاين واحد العباد شغل واحد العباد very bad كاع. راني كسر خاوتي، تزاير كاع يدينا مقاودة من الاخر، تزاير كاع ما درناش او شغل كيف نفهمكم، ربي يجيب الخير وخلاص خاوتي. mais ولا غير كاين رجالة في الجلفة وكاين نساء وشغل برك، من دا كاين واحد العباد راهم مخسرين عليهم، على بيها شغل. المهم خاوتي.